الزوردات الزوردات. هذه لعبت فيها normal. الزوردات هاي راكم راكبين كاع. مباطحه مباطحه راه شوية تكبيس مقامش تحت، راه من تحت، من هي tirer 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 tirer. خلي شي ما يربحناش ما يربحناش. اعطيني tout carré tout carré tout carré ان شاء الله. هذاك هو اللي حقره، هو اللي حقره، باين بلي normal. لحقك في ديك شي صاي ماشي حاجة حسرة في ديك الشيء، زعما راك كي دايرة كاع حاجة كبيرة. هذه اللي تحوس عليها. كبس كبس كبس. غد وارث. غدوه علاه شاكين l'anniversaire تاعك ما كاش منها. ودي والله غير نسيتها، سمحي لي كاع، والله غير نجيب لك iPhone. والله نجيبها لك غدوه l'anniversaire تاعك، خليها surprise عليا. صاي راني مخبر العجوز وغادي ندير لك حاجة تندهشي فيها avec تنخلع كاع. تسمع فيهم شطور. يا هذه حاطها كيما حاطها. يا حسرة كي تفكري في الباجيتيه صاي نساي. هذه هي يا مصطفى تزعق، هذه كاش منها. ودي ال réseau راح جماعة، ال réseau راح على بالك. ودي دوك تحسبني كوبيت عليها بالك. راحت عليك. ودي خليت عليا عبد الله. كلشي يحبس على بالك. دروك نلعبوا احكام، دروك سموك تنفذ الجولة دروك. هذاك كلشي يحبس. وين راهم الجماعة؟ لا لا حبس هذا ال réseau راه شفتي. oui هذه انا connexion راحت، كنت مع السيد. les données كاع راحوا عندك. يا ودي خليت عليا على بالك. دوك ودي غدوه l'anniversaire تاعها على بالك يا جماعة، كيف ندير؟ تيزي موبيليس راه جمال. شوف تيزي موبيليس اريد شوف شو عندك. راه محبسوا عندك يا في كنا غاية جيبوا ال champion هنايا ال premier، راحوا les diamants دروك. شفتوا كاين عندكم فما؟ تشوف الطيارة ما تشوف كاش كاع الطيارة يا ضرا فتحي. تشوفي لي غير بعقلك وفيريفي. تيزي لا موبيليس. انا راه عندي راه كلشي على بالك. ال réseau راه انا فاني les données راحوا لي. دوك تحسبني كوبيت عليها على بالك. يا حافظ مشكلة على بالك. مشكلة على بالك. السيد كان حاط معايا شباب كنت تفرجت فيها انا كاع. والله الا ولفنا ديك connexion واحد مش كاع شي يدير دروك. ايا واش نديرو واش نخدمو؟ انا واحد من الناس راني ملي نوض وانا داك التليفون. جمال راك هنا ما تلاقيناش في العيد. العيد الكبير ولا الصغير؟ يا عيد من العيد والله ما على بالي. عيدك مبروك. صح عيدك، كل عام وانت بخير. لاباس راك مليح غاية. دينا الاستقلال ولا مازال؟ ولا استقلال؟ انا في 2024 وقيل. صرنا في عام كورونا والله ما على بالي. خلينا قريناها بليس خلينا. وراكم معانا ولا معاهم؟ وراكم عايشين؟ انا شاف رانا عايشين. دير جنب. هذا كي داير لاباس لا غاية صح. يا خويا هضر ال moto ما جبتها انا والو. moto تهضر ال moto، راه ال moto برو جماعة ال moto بقاش moto. درت accident وتكسرت ال moto. ورحنا ردي رحت انا وياك رحنا عنده السبيطار. ايه مريض هذا ال moto. رحنا عنده السبيطار. هذيك الحكاية قديمة هذيك صايرنا في 6 mois ال moto. الله يجيب moto وحده اخرى ضرب. ان شاء الله ايبيز. راكم عايشين نديرو دروك كاع. سعودي رانا تباني ركبت امك الله يبارك. والله ركبتها راني في بصحتك. راني في عام مشي رحت معايا بال moto قبل ما تبيعها. الله يبارك والله ما شفتك. سبحان الله العظيم التليفون دادانا على بالك. والله لا ال connexion والله ال connexion صايب. دي جماعة ما نروحوش للبحر الا خاصنا بحر، لازم نبحروا ذسنا على بالك. شنو يهضر هذا البحر؟ رانا في اكتوبر جمال، راك مريض ولا بعقلك؟ راكم قبيلة غير تلاقوا على بالك، ما غافرتكش البحر. المهم وين كنتوا نتوما؟ ال réseau راح. انا في اكتوبر صاير البحر. هذوك شريت جلابه هذوك الشتا هذوك صاير ما كاش بحر. شبيه وقد العام الجاي ان شاء الله، العقوبة العام الجاي حر. هضر مع محمد حر قال له البحر. والله ال connexion هذه لهاتنا كاع، والله هاتنا ال connexion، لازم كل واحد يدير يقضي صوالحه ولا بالك. والله لا عندك الصح خويا، والله لا عندك الصح محمد، نيشان فكرتني على بالك. انا باني الخريب راه داخل وعندي واحد الحاجة لازم نبلع على بالك. مشكلة راه جاي الشتا، مشكلة نسيتها كاع على بالك. هذا التليفون انا هذا ما خرجنيش على بالك، هذا التليفون ال connexion هذه ما كش منها ماشي حل كاع هذه. لهاتنا بزاف على صوالحنا كاع. شفتوا كيف وين وصلنا صحابنا؟ مشكلة. امنوني جماعة انا كراعي نملت، انا من الساعة تاع الصباح وقيله هنا. بزاف. انا من الساعة تاع الصباح هنايا كراعي نملت انا على بالك. رانا كيف كيف ماما راني كامل والله العظيم. يا ودي نسيت كاع روحي على بالك. علاه مالك كاين؟ يا ودي عندي كنين في واحد السيمانة ما كلتهمش جدك. يا حافظ زعما يكونوا ما صرا لهم والو، ما يكونش ماتوا هكا. انا والو partager لهم ال connexion من اليوتيوب ياكلوا شوية شوية زروديه ياكلوا. هذه فاتت سيمانه. يطيبوا رواحهم وراهم ياكلوا. كلوا يبسوا. شنو الصباح شنو قلت لي نشري ولا مش؟ يا ودي على بالك الدار وصاوني على الخبز، جاوني ضياف نسابي جاو عندي وصاوني. على 12 وقيلا ما شريتش. والله ما شريت. راهي كون كوشة حالة لا كوشة راك وليدي. شحال الساعة؟ يا زوج تاع الليل وقيلا 12. يا حافظ جماعة جماعة هبلتنا دي connexion. ساعات امنوني العجوز ناسي كاع روحي راهي في 15 يوم ولا قالت لي صنع لي القصعه. اي دائما غير هاك خارج هاك وداخل هاك. شنو القصعه تاع الطعام ولا تاع ال parabole؟ يا حافظ والله مسكينه تفرج. هذه هبلتنا connexion. اوا انا ما زيدش ليا معاكم جماعة. كل يوم راكب روحوا جماعة. هيا نروحوا جماعة. عندي قضية صوالح وخير.